الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبقي لك فبقي لك بعد الاكتفاء الثلاث وأسقط الستة من 18 وجهة. بس لك اكتفاء رجعنا البانديك له لك. وأسقط الستة من 8 أهم كسب من 6 للنزلنا. وجهة في المرفوع 6 سنتل أجندي في المرفوع المتصل سنتي كذا 12 نوعا 12 نوعا. فإذا صار اسم واحد وهو المرفوع المتصل من تلك القسمة أي لك أقسام 5 ومن تلك الأقسام 5 من مرفوع متصل كالنصر لمية هذا سنتنا لجن في المرفوع المتصل إنكوا أصله تناجين يلا أصله تينه باندو قسم مرفوع متصل له من تلك القسمة 12 نوعا. فيسير فلا شك في أنه يسير كل واحد منهما أي من أقسام الأربعة الباقية. أهون نقولي يندندو مهونو يسلفه إنما نشوف مرفوع متصل منصوب متصل منصوب منفصلنا مجرور متصل. أهون نسلفه عند مرفوع متصل هنا ليلو شرطتشو 12 هنا لو مالنا استعمال التسنيان كلا ونكويت النبرة عدم الالتباس لا يتنب لا حكاية عارفة الله أيوه حكاية لا عدم الالتباس إنه برؤيا منهم بسمع بلن برؤيا منهم بسمع بلن تسنية لا بدنا يجينه استعمال التسنية لا كلا كذا التباس يلم أيوه. وهي المرفوع المنفصل والمنصوب والمتصل والمنفصل والمجرور المتصل. نعم. مثل ذلك الاسم الواحد عن المرفوع المتصل فيحصل لك بضرب 5 الباقي يكون كسدس عندي سنقنس 5 لله. نعم. أيوة هون ሁለቱም በሶስት እንትን ብለን 6 አድርገን ነበር ከዛ አንድ ቀንሰናል ያንን 5 12 ላይ ዶር ብታርጉ ነው ታየ አሁን አይደል እንዴ አሁን ቢዶር ቢከምሰቲ ከስነ 10 ነው ከ18 6 ጥለንለት ይቀራል አይደለ 12 ከዛ እዛ ላይ 5 ዶር ብናረግ ነው አያ ሊሆን ነው 12 على باقي من 18 60 نوعا ይሄ ነው ይሄ ደግሞ 60 ከስንት ነው የቀረው الباقية من 90 الحاصلة من ضرب 18 في 50 18 ب5 አግኝተን ነበር 90 ايوه 12 نوعا للمرفوع المتصل له ضرب الى ضرب. ايه ولا بلونا 12 نوعا للمرفوع المتصلين. اهم ضربوا هذه ضربت ضربتا ضربنا ضربتما ضربتنا ضربنا أفهمتون؟ كما مر في أول الفصل وقد مر أيضا له سكون آخر مثل ضربنا وإنما قدم الضمير المرفوع على غيره لأن المرفوع مقدم على غيره. وقدم رفع عمدانه رفع عمدا يلا فضلا وذهلا. وقدم المنصوب على المجرور لأن المنصوب مفعول بلا واسطة والمجرور مفعول بواسطة. هذا نوكو بشكل له بواسطة حرف الجر مجرور بواسطة حرف الجر. وقدم المتصل المرفوع والمنصوب على منفصليهما لأن المتصل وقدم متصلي المرفوع والمنصوب على منفصليهما لأن المتصل مقدم على المنفصل لكونه أخسر من شكل له متصل كمنفصل مقدم أكثر نوع. ومنها 12 نوعا للمرفوع للمنفصل نحو هو ضرب تقول هو ضرب هما ضربا. إيه نوكو مرفوع منفصل ما فيه مرفوع متصل دور يقدمون. هم ضربوا هي ضربت هما ضربتا هن ضربنا أنت ضربت أنتما ضربتما أنتم ضربتم أنت ضربتي أنتما ضربتما.
أنتن ضربتن أنا ضربت منتهيا إلى نحن ضربنا وتحريك نون نحن إنما هو للساكنين لا تقع سكينة مثلا لا تقع سكينة والأصل كل واحد والأصل هي يسكنانه نحن تحرك لم الحركة يا زي لا تقع سكينين حاول مسكنة ليه نعم أيوة لا من دون هون هون نقول عندي يا يدرك عيدا كله عند حرف كهنا بهلا تبنا دل مبني يشهون بس يكون كهنا يستيقظ بحركة كهنا لمن تحرك كذا حركة ولا من تمرك أهون لمن تحرك مالسو من دينه للساكين لمن دون هنا ولا تيجين هنا إما لكونه ضميرا مرفوعا مرفوع سله هنا بلا يمكن يمثل محل يمكن يكون رفعه وإما بدلالته على المجموع الذي حقه الواو كدوم ما دمه ويفترها شوف انت قاعد انقديه قاعده من مطبق على المجموع الذي حقه ووالته الجمع مجموع بواد اللي راح يتدبر بس الجمع ثالث شهور يا لما كتلنا والأصل في اضطراد الأمثلة النفط هو أن يقال هو اضطراد كهين هو نبرب ይሄ ነው የነበረበት እጥራድ መተመለከተ አውዛኖች እንተሲባሉ ሲመዘኑ በዛ ባለበት ላይ علامه ተስኒያ علامه ጀም መጨመር ነው ግን ይሄን አልሆነም علامه هو مذهب المسيحيين لأن الواو هو والياء فيه من أصل كلمة عندهم الناس كهن የሚሉት ኮፍዮቹማ ኢሽባዕ ነው የሚሉት እንጂ ዶሚሩ የመጀመሪያው ነው هاؤن نميله وأما عند الكوفيين فللإشباع تقوية للاسم أيوة والضمير فهو الهاء وحدها بداية سقوطها في تسنية والجمع له هما من الواو ترى ودله علامة تسنيكم من متى ودي ألفه ميمو لما متى لعمادنا بينور من بلبربت حتى ميمون كمن متى هو ما من نبربت هو ما من نبربت أصل بيهون حقا يكوفيش مذهب حظ من النزل الليل مثلا والأول هو الأوجه هو እንግዲህ ተሄዶ ምን ቀይዳ ለመሰሎት መዝሐቡል በስይ መደገፍ አለ የሚመሰሉት እንደ አህሊናሁ ትሮቹ ኮፍዮቹ እንደ ሐዲስ እንትኖችን ነው ዛህሪያው ተደርገው ዛህሪያው እኮ ብዙ እንትን አይባልም እንግዲህ ፉቀሃ ዑለማዎች ይላሉ حتى መድረሰው በስራና ኮፋ ሲታይ من كل الأوجه ما تتكلم العلماء تسبسب هي كوفية يبالو لذا مثلا التيسير لا يتجارد يقول سوج زين بيجوزوا يششالو والأول هو الأوجه لأن حرف الإشباع لا يتحرك وأيضا حرف الإشباع لا يثبت ما سوى يستنوا تعالى لمن دينه سيملسوا لي ينجي كوفية تسامن يلمو يندتلو حرف الإشباع لما يتحرك نتعلمه وأيضا حرف الإشباع لا يثبت في آخر الكلمة إلا للضرورة فإيش بعد من متى لا دور زينه وإنما حركة الواو والياء لتسير الكلمة بفتحة مستقلة حتى يصير كونهما ضميرا منفصلا إذ لولا الحركة لكانتا إذ لولا الحركة لكانتا كأنهما للإشباع على ما ظن كفيون لا يوم ظن لوكم ولهذا إذا أردت عدم استقلالهما أسكنت الواو والياء نحو إنه به هذا كوهن لا يشبع مهون يمتو ليلة سلكتنا ننجا اللبت لي بيهون يشبع يهون يهود أهون إن النسلات قبنا بس من مشكل لهم إنه يشبع عينه يقدم واد له به سنريم الله أن لله ولكن جعلوا واو ميما في الجمع أيوة هم نعملوا هو سيقبوا لاتهاد مخرجهم معنى النمان واو النامين وهو الشفة التعليل للقلب الخاص وهو الشفة لتحري مخرجهما يا لو كنوا تعليل للقلب الخاص قلب خاص منه قلب الواو ميمن قلب الواو ميمن لمن دينه بتلو ملسو لاتحاد مخرجهما شي
بعيدا عن الشفاكو من نجاتو ما نسموه م و بلا شفا من نجاتو م و ميمنا واو مخرجاتو عندنا بالتالي دم اتحاد المخارج عندنا لما تكات سببنا إذا قدمه على تعليل مطلق القلب هي تعليل قلب خاصه واو النميم ነው تعليل المطلق دم مطلق القلب ቀጥሎ ያለው ነው ولكراهه اجتماع واوين في الطرفين هو ሁለት ዋው ጫፍ ላይ ባንድ ላይ ነው ይሄ ሌላ ኢለት ነው ይሄ مطلق الكراهه ነው የቅድሙ ግን ቀልብ خاص ነው ምን አገኘቸው اتحاد المخرج فإن الواو أثقل حروف العلة أثقل حروف العلة مشكل فيكون اجتماعهما ثقيلا مع أن اجتماع المتجانسين مطلقا ثقيل بس اللي هو لا تجد كوبان شو كبده وخاصة في الضمير هذا ولأنه ضعيف بسبب إبهامه نظرا إلى ظاهر قوله جعل الواو ميما وإلا فلا يكون تأخيره انت النوا مطلق وهونون قلب نقرو خاص የሆነውን ቀልብ ማዘግየት ነበር የሚገባው ይሄን ግን ያደረገበት እለ እያለኮል لأنه ضعيف بسبب إبهامه نظرا إلى ظاهر قوله جعل ما ያለው ታይቶ ነው ኢብሃም ስላለው ሊያባራ ፈልጎ ተብሎ ይያለ ይሄ ግን ሙሂም አይደለም ገብታችሁ ያለው لكراهة اجتماع الواوين في الطرف ያለው ይሄ تعليل المطلق ነው لاتحاد مخرجهما ያለው ይሄን ቀልብ خاص تعليل مقيد ነው تعليل مطلقና مقيد ሲመጣ በቀደም ያለበት የትኛው ነው ሙጥለቁ አሁን እኮ كراهة الواو ያለው ሙጥለቅ ነው لاتحاد مخرجهما ያለው خاص ነው خاص መዘግየት ነበረበት ግን ለምንድን ነው ያደረገው لأنه ضعيف بسبب إبهامه نظرا إلى ظاهر قوله جعل الواو ممن سلاله ይሄ ባይጠበቅ እኮ ያደናገር ነበር وإلا فلايق አለ የሚያምረው ምንድነው ጽሁፍ ላይ تأخيره ማንን قلبا خاصا على مطلق قلب ما زغيت نبر نعم فصار الجمع بعد الجاء للمذكور ያለፈውን ማድረግ ከፈጸምን በኋላ ሆነ ጀምዑ ምን ሆነ كما أي كحذفها الذي مر في ضربتمو ويتنر يهو مملس الدم ሲቀጥልበት እንደሆነ يتنر لأنه إنما وقع لعدم وجود اسما لعدم وجود اسم آخره آخره واو متى خبر لنا لعدم وجود اسم آخره واو ما قبلها مضموم هنا سلال الهن وحملت تسميته عليه مرحبا هو لا هم ያልነው ለዚህ ነው ዋውን እንትን ይመጣብን ሙሰና ይመጣል هو ብንነው አኺር ላይ አሊፍ ነው ሆነ ጦር ደሊል ባባለ وحمل التسمية عليه ترد اللي بمسهن على الجمع بجمر نጨርስ ማለት እኮ ነው እንጂ አሁን هو ለማለት ከልካይ እለት የለም ترد اللي ባብ ነው وحمل التسمية عليه أي على الجمع في جعل المذكور وإن لم يكن إلة الجعل موجودة فيها أنت تكني ولا ينف ورد أو مشاكلة مشاكلة مثال هي مشاكلة عنده يمثل ترد للباب عندنا